شريف أمري فنان سوري من أصول كردية، من مواليد 8 أغسطس 1987 قامشلي. ينتمي إلى أسرة كردية في شارع مشهور يدعى حي الغربي. هذا الحي الذي انتفض ضد الحكومة والظلم والفقر. درس علم الاجتماع في جامعة حلب، ثم دبلوم، ثم الماجستير. بدأ الغناء بالراب والريجيتون عندما كان عمره 19 سنة. كان هاوياً يقوم بتأليف أغاني كوميدية لأصدقائه، حتى قام أحد الشركات في حلب بدعمه ليقوم بإخراج أول ألبوم له بعنوان التخلف، الذي لاقى شهرة واسعة، وكانت قوة مسيرته الفنية في ألبومه الثاني بعنوان الحرية، حيث نادى ضد العنصرية ودعا من أجل الكرامة والعدالة. ام جفتو حسبك دفي بدفنا فيشن هفتو دفي مالي هفتو بكن سترانك هي دبي خلي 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 ادري ازادي الروش عطا خبر تشرون كيف. سرعان ما قام بتأسيس شركة صغيرة خاصة به لإنتاج أعماله، ليكمل مسيرته بأبرز أشهر أغانيه الموت البطيء، فلسفة الشارع، الهيب هوب. اشكو في مانايك فون عند اندلاع الأزمة السورية قرر شريف عدم ترك وطنه، ونادى في كل أغانيه بأنه ضد الهجرة، ولكن سرعان ما تغيرت الموازين وأصبح هنالك خطر كبير على حياته. اعتقل في أواخر عام 2013 وتم الإفراج عنه بأعجوبة، مما سرعان ما لاذ بالفرار ليأتي ويستقر في ألمانيا. وهنا بدأ مشواره الفني، حيث ألف أغاني قوية وجريئة مثل هولا هولا، أنا حمام، وأطير. حلو فكارو حلو ألبانو روش كردو حلو أفريكانو مرحبا شباب يطلع أفغانو اشكو في مانايك فون ماروكانو باساو فايش باس ميشري. وسرعان ما تعلم اللغة الألمانية ليقوم بدمج كثير من اللغات مع بعض البعض، ليكتسب شهرة واسعة بين العرب والألمان والأكراد. وأول انطلاقة عالمية له كانت من أغنية ماتموزيل من التي أعشقها الملايين ونالت شهرة كبيرة. حبك حبيبتي ناقر داداد لين اللي بيديش سبرا مالا من انتي حياتي روشا. وشكرا لكم على المشاهدة. كان معكم عمر حمو.